أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. الله أحسن. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أقم الصلاة ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا حقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو ما شاء الله ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه ما شاء الله وإذا مسه الشر كان يئوسا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة
ولا يزيد الظالمين إلا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا لا إله إلا والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ما شاء الله. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا